هلو صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم احوالكم طيبه. لا فيديو كما كتشوفوا اليوم موراي الثلوج وداكشي، دونك غتكون اون فيديو نعاود لكم على هذا لو فواياج هذا ديال السكي كيفاش تتبروغراما. جا لا سيتي با بريفو. ميرسي اسماء تو باس بار لا. دونك بزاف منكم سولوني في انستغرام قالوا لي زعما كيدير لنا اون فيديو بحال اللي درتي لا ديرنيير فوا ديال سميتو ديال السفر لبلجيكا. دونك قررت اني ندير لكم اون بتيت فيديو هكا. واليوم جي بروفيتي ما خدمت لي اليوم الجو زوين حقا. لي دو بروميير جور كانت شويه ضبابه وداكشي، مي اليوم فرانشمون لو سيال لي ديغاجي شميشه وكلشي. شي علاش اخوتي سمحوا لي ما نقدرش نحيد هذا حيت الشمس راكم عارفين الشمس مع الثلج كتعطي واحد السطاع ما يمكنش. دونك فوالا غندير لكم ان بتي اون تور تشوفوا لو شالي فين كاينين، نقول لكم لادريس البلاصه لو سيت فين تقدروا تريزيرفيو، وابخي دوزو معايا لو سيجور كامل. كوكوريات. وهنا غادي نبدا معكم لهم تور. بغيت نوريكم هاد الطريق كيفاش دايره شويه البلاصه فين كاينه لا ريزيدانس اكزاكتومون كما كتشوفوها هي حداها لي ريستورون حداها كارفور. هي جات الفوق، جات في الكاتريام ايطاج جو بونس اللي كنا خدينا حنا. كما قلت لكم حداها كلشي، حداها لي بيست دغيا كتلقى البلاصه فين تسكي، حداها لي بلايص اللي كتكري فيهم السكي. هنا هذه كونتريرمون للدار ديال هذا ديال بلجيكا، هذه كيعطيوك كلشي، كيعطيوك لي دغا، كيعطيوك الفوات، كيعطيوك كلشي، تا با بيزون تجيبيه معاك صافي. هنا كتفل التحت فيها التحت والفوق كاين ان صالون جا على هذا الشكل هذا، فيه جوج ديال هاد لي بانكيت اللي هما كيوليو كانابي لي التحت ديالهم كيتزاد ثاني كيولي يعني كيكون عندك بحال 4 ديال لي كوشاج في لو صالون. فوالا انتم غتشوفوا لتحت هذاك التحتاني راه كيتجر كيولي حتى هو ناموسيه كما قلت لكم، يعني كيوليو عندكم 4 وجوج في كل وحده. كاين كوين كويزين، كاينه هذا سميتها كنت نقول لكم الطوموبيله كاينه التلفازه. هانتوما شفتوا الكوين كويزين فيه المهم فيه داكشي لو ستريكت مينيموم، فيه سورتو لا فيسيل كتنفع، فيه ثلاجه ميكرووند، الماعن كاين الخير الله زعما ما محتاجوش ديو معكم حتى حاجه. كاينين المقالي، كاين الكاسرونات، كاين الكيسان، كاين المهم كاين داكشي كاع اللي تحتاجوه موجود. الميكرووند كما قلت لكم، الثلاجه كاينه، البويوار كاينه، الكافيتير كاين، الغريبان حاطين حتى لي برودوي بوغ الغسيل ديال الماء يعني تو. خصكم تجيو معكم غير لي طابليت بوغ هذا لا فيسل كيكون دايرين غير 3 جو بونس. ابخي كاين واحد لو صالون، واحد هذا لو بالكون على لو صالون كبير يبان لكم. شوفوا شحال كبير والمنظر عنده خطير، كيطلع على الجبال وعلى الديور وعلى كل شيء، كيجي المنظر ديالو غزال. هنا بغيت نوريكم كارفور اللي قلت لكم راه ديال ريستورون ديال البيتزاريا، وماشي غير بيتزاريا فيه كل شيء، مي حنا غير اون بو مانجي كو بيتزا اللي حلال زعما. وكاين كارفور، وكاين في لاغوش ما بانش ليا كاين واحد سميتها بولانجري، كاينه كريمري تاخذوا فرماج ديالهم. ابخي في نفس في لو ميم ايطاج كاين تواليت حاشاكم مع لا سال دو بان ولا لا سال دو، لي سيرفيات كما قلت لكم موجودين. كاينه في نفس ليطاج عاوتاني اون اوتر شامبر فيها التحت والفوق، هانتوما لي سوبربوزي بوغ الدراري ولا شي حاجه، وحتى هي عندها شريجم كيطلع على سميتو كيطلع على نفس المنظر اللي وريتكم طالور. هادش ابخي غتعاود تطلعوا الفوق غادي نلقاو لا سويت بارونتال، كتطلعوا في الدريجات بحال هكا بحال الشكل ديال دوبلكس. ملي كتطلعوا كتلقاو اون سويت بارونتال اللي فيها اون سال دو بان بالبانوار وطواليت اي تو، وكاين واحد لو بتي كوان تقدروا تحطوا فيه لي باكاج ديالكم. فوالا يبان لكم هنا طواليت، هنا لا سال دو بان، هنا لو بتي كوان اللي قلت لكم تقدروا تحطوا فيه الباكاج ديالكم هو هذا. ابخي كاين لو لي اللي كبير ديال دو بيرسون، وهي ميم دو ليسباس لا بغيتو تطلعوا مثلا شي ماشي مضربه من التحت ناس هذاكم لو بيبي ولا شي حاجه. كاين هاد لو سيش لانج، كاين هاد البلاكار ولا لارموار، فريمون دويره كبيره تسع زعما حتى السبعه ديال الناس. المهم كما قلت لكم اليوم شويه شميشه، دونك جينا سورتو بوغ دراري. اما انا ما عنديش مع السكي، انا صدق طايحه ما عنديش مع السكي. مسيو بغا يدير زعما كيعجبو لو سكي، مي خصو يلعب مع ولدو، خصو يدير السكي مع ولدو. غنوريكم لي بتيت بيست هكا بوغ الدراري وداكشي. سي ريغولو سا في دو بيان، مي فرانشمون السكي سي با بور موا. جو بريفير البحر دو لوا. انا يعجبني هكا الثلج والشميشه وداكشي نتصور فيه نشوفو من بعيد، نجلس نشرب لي واحد شوكولا شو كيبان ليا. مي بور سكيي سي با ترو مون تروك، مي بون كاين اللي كيعجبو داكشي. شنو بغيت نقول لكم؟ غادي نجلس دابا نهضر لكم على لو شالي.
دونك بور لو شالي جا في سميتو فالميني جات في لي زالف في لو سود شويه. بغيف غتكتبوا لادريس غيعطي لك، ما نعرفش نقول لكم الخريطه مزيان. دونك سي فالميني، سي ريزيدونس لو تابور، غنكتبها لكم هنايا بحال ديما، ريزيدونس لو تابور تبع البيغي فاكونس. دونك كتدخلوا لو سيت غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون، كديروا هذا كديروا لي دات ديالكم كيعطيوكم. اسماء كانت خدات ان شالي بور 5 بيرسون جو بونس، من البري والله ما عرفت اكزاكتومون تنتاكد منها. مي بون سي لي بري كيتبدلوا، ماشي بحال لو بون بلان عطيتكم ديك المره، لي بري كيتبدلوا على حساب لا بيريود، على حساب لي فاكونس وداكشي. مي سا ريست ان بو موان شير كو البلايص الاخرين. واللي زوين فيه سي كو تحت حدا لي بيست، ماشي بحال البلايص الاخرين خصك تاخذ كتمشي وتاخذ عاوتاني الطوموبيله باش تحرك وداكشي. فرانشمون هذا كتحط لا فواتور، كاين لو بوس، كاين لا نافيت غراتويت كديك لي بيست اخرين، كاين لي بيست جوست كوتي ديال لي بيست ديال لي لوج بور الدراري الصغار. يعني كاين بنادم فين يلعب، الناس اللي كيبغيو يسكيو وداكشي كاين فين يلعب جوست كوتي. تا با بيزون دو تا فواتور، كتحطها وكتنساها. شنو ثاني بغيت نقول لكم، فيها كويزين وداكشي كما شفتوا في لوم تور. دونك ترانكيل كطيبوا هذا. كاين منين تقداو، كاين كارفور جوست اون با، كاين بولانجري، كاين لي ريستورون لي بيتزاريا. اي فرانشمون سون با شير، زعما نورمالمون بلايص ديال السكي تيكونوا لي ريستورون غاليين، مي فرانشمون لي بيتزاريا زعما سي تري، زعما سي لا بورتي ماشي غالي بزاف. زعما غاليه بيتزا مارغريتا وقيلا 9 اورو ولا 10 اورو ولا شي حاجه. بريف شنو اخر خصني نقول لكم على لي فاكونس. على كيما كنت كنقول لكم سميتو تقطع لي لحقاش كانوا جايين وخا بغينا نصورهم. دونك غطيح كيما كنت كنقول لكم هذا لي بري سا ديبون دي بيريود. ما نقدرش نعطيكم هذا نورمالمون في هاد لا بيريود هادي كاين 1000، كاين 1500، 1600، 1700 لا سيمين. ابري لو سكي راه معروف خصو البيدجي ديالو معروف. لو سكي اختي انا لي فرونسي كيحمقوا عليه، دونك كيبقى غالي شويه. ابخي بور الماكله راه فحال ديما راكم عارفين كتقدي كطيبي. كاين بصافي كاين اون بيسين شوفي، مي جو بونس سي با اوتوريزي بور الناس اللي دايرين الحجاب بور البيركيني، باسكو بانوا ليا كاتبين بلي ميم الرجاله يبوف با بورتي زعما كاين دي شورت. دونك جيماجين سي با اوتوريزي لهذا. فرانشمون زعما ما عرفت، ما قدرتش، ما زعمتش حتى نمشي نعوم فيها باسكو جات على برا وسط الثلج. انا نوريكم لا فيديو حتى هي مزيانه، كتشوفي فيها وتمنظري وداك الشيء. كاين ان بتي فيلاج اكوتي كتمشي ليه في لو بوس. فرانشمون فيه دي اكتيفيتي هكا مع نويل ومع راس العام، تيبقاو يديروا الموسيقى في الثلج، كيبقاو يديروا لي جو بور الدراري، لي كومبيتيسيون. كاينين دي كافي تاخذ فيهم شوكولا شو، كاينين دي ريستورون. دونك كاين ما يدار بور كسا سوا بور الدراري ولا حتى بور حنا الكبار. فرانشمون عجبنا الحال. دونك فالو هادو هما لي زانفورماسيون اللي خصني نعطيكم جو بونس. ولو سيت غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون، باسكو ديما كاين شي وحدين ما كيتفرجوش لا فيديو كامله كيبقى يقول لك اين بلاصه عطينا لادريس. راه كنكتب لكم السميه، دونك يسوفي تكتبوها في جوجل غتعطيكم لادريس اكزاكت. باسكو انا واخا نقول لكم لادريس خصكم تقلبوا عليها في انترنت. ولو سيت كنخليه في لا ديسكريبسيون، لو سيت ديال بيغي فاكونس ريزيدونس لو تابور. وديك الساعه نتوما فو شوازيسي على حساب شحال الناس نتوما، على حساب لا بيريود. وديك الساعه غتشوفوا لو بري. لما كان واقيلا اور فاكونس كيكون صافا، ما كيكونش داك الغلا. فالو دابا غادي نخليكم مع لو سيجور، مع لي فيديو، مع داكشي اللي غنطيبو. اسماء وداكشي، اسماء جات مع تيرموميكس. فرانشمون والله العظيم الا نفعنا تيرموميكس. باي ذا واي جو بروفيت، واخا غتقول لي اسماء ماكش الكارت ديال الاشهار اللي بغات ان تيرموميكس وخاصها اون كونسيير ديال القلب، عرفتي تبارك الله عليها. كتعطي مسكينه لي كونسي ميم البنات اللي كيكونوا ما خايدينش من عند تيرموميكس، كتعطيهم الوقت وكل شيء. نيزيتي با دو كونتاكتي اسماء، نخلي لكم انستغرام ديالها هنايا. راها كتعطي الخاطر بزاف. انا اللي عجبني فاس اما لي كونسيير عطاهم الله ديال تيرموميكس، مي هي كتعطي الخاطر بزاف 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 بزاف. دونك دابا غادي نحبس من البلا ونخليكم مع وهنا من بعد ما لعبوا الدراري شويه بلا لوج وداك الشيء، اسماء دارت لينا واحد الحريره بسلامتكم الترموميكس. المهم وجدنا واحد غديوه وعشيوه مخلطين. تغدينا معطلين فيغ ديك 5 جو بونس هكا. واحد هذوك الدجاج دي دونات ديال الدجاج وحريره وبيضات مسلوقين مع هذا المنظر ما نقولش لكم يا سلام. ومن موراها خرجنا شويه للفيلاج. غادي نوريكم الاجواء اللي كانوا ديك الساعه. كما قلت لكم لا نافيت غراتويت، لو بوس كيديك من تحت الدار حتى لذاك لو فيلاج اللي كيكونوا فيه، كانوا دايروا فيه زعما كاين لا انيماسيون الدراري الصغار وداك الشيء. اللعب هنا كما يبان لكم داير لهم هذا اللعب هذا سيتي غراتوي جو بونس. كيلعبوا هكا بهاد ما شو سميتهم ديال لازير. بغيف كاين فين يتلهاو الدراري.
هنا غير خصك تكري هذوك لي زاكسيسوار الصباط ولي سكي والكاسك وداكشي كيتكراو للنهار. مابقيتش عاقله الثمن، وقيلا 30 اورو بور الكبار، وقيلا يومين 30 اورو ولا 40 اورو، والصغار والله ما عقلت اكزاكتومون لو بري. دونك على حساب لي ماغازان وعلى حساب اوسي كيكون عندك واحد لو كود مع لوتيل ولا مع لا ريزيدونس اللي كتكري، كتعطيه لهم كيديروا لك واحد لو بورسونتاج. ولو لوندومان بسلامتكم علينا، نقول لي ما كصدعتينا كنهضر بزاف. درنا واحد لو بغانش، هانتوما راه هازين معنا المقالي، هازين معنا لي زانو سيرفييت، هازين معنا لي سيت دو طابل، ما تخافوش علينا. وتبارك الله اسماء، مهم اسماء ذكرتها بزاف في هاد لا فيديو، حيت فريمون الله يعطيها صحيحتها، تهلاط فينا مسكينه، وانا كنت شويه عيانه، هي عطات لاطاك مسكينه. صافي ابخي هنايا صورت لكم شويه بليتو اسماء، صورات شويه ديال فاش دارت التيليسياج فاش مشاو يديروا السكي. هكا بعدا كاينه كيما قلت لكم لي دو ديرنيي جور كانت عندنا شميشه، دونك انا بي بروفيتي الجو بحال هكا كان جميل. انا هاد اللقطات اللي كيعجبوني في الثلج تكون السما هكا صافيه وزرقاء، وكيبان لك سبحان الله داك البياض ديال ديك الثليجه، صافي ما عاد صافي شوف لو كور. اما كي تكون الضبابه كتقنطي واخا هكاك. وصافي هنايا مسيو ولدو راهم محيحين بالسكي. وبالنسبه للبنات اللي كانوا سولوني على لا بيسين، كاينه اون بيسين شوفي دايرينها وسط الثلج، كيغطيوها كيحلوها غير وقيلا ساعتين ولا 3 سوايع في النهار. ولكن جو بونس با سي اوتوريزي بوغ البنات اللي دايرين الحجاب، لحقاش بانوا ليا كاتبين ميم الرجاله خصهم يلبسوا دي زعما ما يلبسوش لي شورت. دونك جو بونس با، مي المنظر ديالها خطير زوين بزاف. وهنا غادي تشوفوا لي شوكولا شو اللي قلت لكم. الا بغيتوا لا ريسيت نيزيتي با دو كونتاكتي اسماء، دارت لينا هاد لي ماك كيك، دي كيك اللي كيوجدوا في 1 مينوت ولا 2 مينوت هكا، قاداتهم في لي طاس، وصيبتنا واحد الشوكولا شو، وصيبتي واحد الكليسه يا سلام. هنا قديت واحد العشوه بغيت نبارطاجيها معكم لحقاش كتكون ساهله. كتقطعي هكا البصله بيضاء هكا مشنفه، كديري معاها لي لاردون دو داند، هادو راه حلال فومي، الا ما كانش عندكم المهم اي شاركوتري، مي هادو كيجيو بنان معاها بزاف. صافي كتخليهم حتى كطيح في زويته، حتى كطيح هذاك الخليط. اونتر طون كتسلقوا البطاطا رونديل، كتقد هذا تقطعوها دواور وكديروها تسلق. صافي ابخي فاش سميتو تشحر لينا ديك البصله مزيان وتذوب وتسلق لينا البطاطا، واخا تهرس ماشي مشكل. كناخذوا هذيك شويه لا كريم كنزيدوه على هذه اكله فرنسيه سميتها تارتيفلات، كتجي بنينه. جو بونس ديجا دايراها في لاشين، مي بون قلت نبارطاجي معكم كوميم. كتزيدي هاد لا كريم في هاد الخليط هذا، كيتخلط مزيان معاه. ابخي كتحاولي تقاديه بحال ان غراتان، كتاخدي ان مول اللي كيدخل الفران. حنا هنا ما كانش عندنا فران، كان عندنا غير ميكرووند، دونك قدينا به الغرض. كتحطي شويه ديال ديك لاصوص ولا ديك الخليط، وكدير فوق منه بطاطا، وتعاود تعاودي ديك الخليط، كتبقاي المهم ان غراتان. هذا بغيت نوري لكم هاد اللعيبه هكا للسفر كتنفع. نزيدو شويه البزار كتنفع، خديتها من اكسيون نورمالمون كيكون فيها الربيع، وانا خويتها من دوك لي زيرب ودرت فيها العطريه كتنفعني. صافي نكمل معكم كما قلت لكم الطريقه ديال هاد لو غراتان. كديري هذا طبقه ديال البصله، طبقه ديال البطاطا، طبقه ديال البصله، وفي الاخر تقدري ديري اي فروماج، ولكن هي الوصفه الاصليه كدار بالغو بلوشون. وهنايا في هذه البلاصه هذه لقيت الغو بلوشون دو سافوا ناري. الغو بلوشون دو سافوا عندهم بنين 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 بزاف، هو راه شويه فيه الريحه مي بنين. كتقطعيه بحال هكا، كتجي لا بارتي رطبه لتحت ولا بارتي اللي قاصحه كتبقى هي الفوقانيه. صافي قطعته بحال هكا على هذا الشكل باش عمرت لو مول كامل، وغنديرو في الميكرووند. غندير بوزيسيون كري، واخا ما حمروش ليا مزيان كيف موالف، ولكن جات بنينه. اسماء زوقات لينا ديما عطوش ديال الاسماء حاضره، زوقات لينا شويه ديال واحد لا سلطه كانت بقاتنا ديال الروز، ودرنا معاها شويه ديال الخيز وداك الشيء. المهم هذه غير فكره فريمون ساهله للسفر، هو خصك تكون داي معاك الشاركوتري حلال. وصافي هنايا المهم هما تلاقاو على لي جو سوسيتي مسيو واسماء وراجل عزازين عليهم. ايوا صافي هذا ما كان هنا. هذه جو بونس الليله الاخرى واقيلا ولا قبل الاخرى كنا مشينا تعشينا في لو ريستورون ديال هذيك البيتزاريا اللي قلت لكم.
المهم ولدي قال لهم حلوا لينا دابا فرانشمون سيتي سامبا سيتي بون لو كادر كان زوين لي بيتزا كيما قلت لكم ما كانوش غاليين انتر 9 و 12 ولا 13 اورو لي ديسير باغي حتى هما كاينين وقيلا واش 8 اورو ولا شي حاجه دونك سافا زعما كيما قلت لكم بارابور البلاصه اللي كيتكون فيها السكي نورمالمون كيكون غالي لو بري ديال لي ريستورون مي هنا كان سافا على بورتي وكانوا لي بيتزا بنان ماشي داكشي اندستريال مصايبينو بالفرomاج ديالهم زعما ديال لا ريجيون داكشي فريمون كان خطير البنه كانت حاضره لي ديسير باغي حتى هي كانت البنه فيهم حاضره وبقوه ولا فيديو ديالنا غتسالي دابا جيسبر تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا منها شي حاجه نيزيتي با بحال ديما الا عندكم دي كيسيون خليهم ليا في انستغرام نخليه لكم هنايا اي سور سان نقول لكم تهلا ليا فراسكم اي ا تري بيانتو في نوفيل فيديو ان شاء الله.